قوله بأن زيارة المصطفى صلى الله عليه وسلم بدعة. هؤلاء الكتاب الغريب الذين يتحدثون عن الدور السادس محمد بن عبد الوهاب الذي ظهر في نجد. أنا لا أتحدث وإنما أقارن بين من وله شذوذات كما تعلمون نظر آنذاك ينهض على دعائم هؤلاء الرجال، لا من المكفرين لا من المبدعين. مجلة نور الإسلام كانت تصدر في أواخر القرن 19 وأوائل القرن 20، ثم تحول اسمها إلى مجلة الأزهر. مجلة نور الإسلام كانت هي المجلة الأولى التي تتحدث عن الإسلام، فقهه، عقائده، تفسير كتاب الله، الحديث في العالم الإسلامي كله. نعم، نور الإسلام. وكان له كتاب، هؤلاء الكتاب الغريب الذين يتحدثون عن الدور السادس. لا يسلطون الأضواء عليهم ولا يتحدثون عنهم، مثل الشيخ الخضر حسين، مثل إبراهيم البجالي، مثل الشيخ يوسف الدجوي. كلهم من العلماء الأفذاذ. نعم. وكانوا الأزهر كان يقوم على جهوده. الأزهر آنذاك ينهض على دعائم هؤلاء الرجال. الغريب عندما يتحدث كثير ممن يكتبون عن الدور السادس من أدوار التشريع الإسلامي يدعون هؤلاء العلماء في الظل ويتحدثون عن آخرين سنتحدث الآن عنهم. لماذا؟ إن أردت العلم أولئك هم العلماء، لكن السبب أنهم كانوا أمناء على شرع الله عز وجل، كانوا أمناء على شرع الله، ولم يكن الواحد منهم ليفتح باب تغيير، تبديل، دس، نحو ذلك. طبعا هذا لم يرق لأصحاب التجديد في هذا العصر. نعم. ولذلك شطب على أسماء هؤلاء. طيب الباجوري ما هو من علماء الدور السادس، لماذا لا يتحدثون عنه؟ الإمام ابن عابدين من علماء الدور السادس، عاش في بلاد الشام. طيب شيخ زكريا الأنصاري من علماء هذا الدور، لماذا لا يذكرونه؟ وكانوا من أفذاذ العلماء. نعم. الآن ينبغي أن نسلط الضوء على أناس جاءوا في هذا العصر، في الدور السادس، ثم ازدادت فاعليتهم مع الأسف كلما تقدم الزمن. نعم. من هم أساطين الدور السادس بنظرهم، بنظر كثير من الكاتبين الذين نهض الفقه الإسلامي على يدهم؟ من هم؟ عندما نعود إليهم قال أولا محمد بن عبد الوهاب الذي ظهر في نجد. نعم. والمتوفى عام 1206، وتوفي أظن في عام 1206. نعم.
طيب، أنا لا أتحدث وإنما أقارن بين من يذكرون اسماءهم وبين من يهملون أسماءهم. جمال الدين الأفغاني، وكلكم سمع به، المتوفى عام 1314. هذا من علماء الصحوة الفقهية، ممن استيقظ الفقه الإسلامي على أيديهم في هذا العصر. من أساطين علماء النهضة الفقهية في الدور السادس الشيخ محمد عبده، الذي توفي عام 1323. طيب. ثم طبعا أناس جاءوا على إثرهم من بعدهم لا نريد أن نذكر أسماءهم. هل الأمر كذلك؟ الأمر ليس كذلك. أولا، جمال الدين الأفغاني لم يكن معروفا بالفقه، لم نجد له رسالة صغيرة في الفقه أبدا. له مجلة اسمها العروة الوثقى، كانت تصدر في أوروبا مدة معينة ثم توقفت، لكنها كانت مجلة فكر وثقافة، ما هي مجلة فقه. ونحن نتحدث عن تاريخ التشريع الإسلامي، يعني تاريخ الفقه. نهائيا لا نجد له باعا في هذا الصدد. محمد بن عبد الوهاب حنبلي المذهب، غير وبدل وجاء بأشياء خالف مذهبه، خالف إمامه. نعم، وأنتم تعلمون نعم يعني الكثير من خبره. الواقع أنه يعني إمام لا نعلم له باعا في الفقه بالذات، والذي نعلم أنه لم يكن أمينا على فقه الإمام أحمد بن حنبل أبدا، وله شذوذات كما تعلمون، وله شذوذات كما تعلمون. نعم، لو قيل ابن تيمية، نعم ابن تيمية رجل عالم، رجل مجتهد، على الرغم من أننا نخالفه في بعض اجتهاداته، وكتبت أنا مخالفاتي له. نعم، لكنني لست من المتطرفين، لا من المكفرين، لا من المبدعين. نعم، أحدهم كاد أن يكفرني لأنني كتبت في بعض ما ألفته نعم ابن تيمية رحمه الله، لأنني قلت رحمه الله، كاد أن يكفرني ولعله كفرني أيضا. نعم، قال إنه لازم ما أقول رحمه الله. ليش يا عمي؟ قال نعم، لا، ابن تيمية رجل عالم ورجل مجتهد، وإن كان حنبليا المذهب، لكنه في اجتهادنا أخطأ في بعض الأمور، ونسأل الله سبحانه وتعالى إن كان اجتهادنا صحيحا في أنه أخطأ أن يعفو عنه. نعم، وهذا ما نعرف. نعم، من أبرز ما نقول إنه أخطأ في قوله بأن زيارة المصطفى صلى الله عليه وسلم بدعة، يعني نزور مسجده ثم نزور قبره تبعا، لكن النية لازم تكون متجهة إلى زيارة المسجد. وأنا ناقشت هذا الكلام في آخر كتابي فقه السيرة، لكن هو عالم وإذا كان خالف لا نكفر. المهم عندما نقارن بين محمد بن عبد الوهاب والشيخ ابن تيمية، ابن تيمية رجل عالم، أما محمد بن عبد الوهاب فرجل شذ عن مذهب إمامه وجاء بأباطيل الحقيقة. ولو أنه استطاع أن نعم يزيل القبة الخضراء ومظهر قبر المصطفى صلى الله عليه وسلم لفعل. نعم، ولا ندخل في أمور أخرى الجهات الأجنبية ماذا صنعت وكيف توكأت عليه، هذا شيء نتركه لله، لعلم الله عز وجل.